كيف الانتخابات؟ انتخابات جيدة جدا، انتخبنا يعني هسه استونا كنا هنا انتخبنا خلصنا. احسن من 2005؟ 2005 احسن ان شاء الله. ليش؟ شوي هسه تحسن احسن، وانتخابات شوي نظام احسن من قبل ان شاء الله.